هسه هذا الجمال يتحول فجأة. صبرا راح ابدي اطبخ. 1 2 3. شوفوا التغيير المفاجئ. اها كفت الردن، انشدت الكفشه. شو مقابل ما هيك اخلي الكفشه وادخل للمطبخ اطبخ، مستحيل ابد والله. الم الكفشه. هذا حكي شعراتي يخبلن وريحتهن تجنن كلها بخور، وانا اريد اطبخ اليوم مطبق دقاق. انا احط الشيله عشتا، ما ادري ايش راح اطلع حجية كيفي بعد. انا على اساس من السكانه شيله بيضة ويا هاي البدلة السوداء. صبرا صبرا صبرا، راح الجمال ولكم راح وانتهى ويا اهله. جا غير نطبخ، شنو نلعب احنا؟ بس مو هيك سويتيها سودا مصخمه، شوي طلعي لك خصلة على مود تطلعين حلوة. كلش حتى اللي يريد يباوع لك يدور وجهه ويروح يقول هاي منين جاية لنا؟ كانها كنا الداف. بس عذروني بس اسوي الدقيقات.